الحلاوه دي يا عمتي؟ حبيبتي دي مركبه عشان نحط النونو فيها يا اختي. ما جبتليش واحد ليه؟ ما جابوليش. مين اللي ما جابلكش يا بيه؟ حياة ما جمعنا مع عملين اسبوع. انت موطيه صوتك عشان امك جوه يا بنت ما تسمعكاش. اهو سيبوع النونو يا بنتي يا هاي. يا مسكر يا مسكر. ايه ده؟ انا جيت نورت البيت ما انا السبب في نور. ما كتبتش اسمي ليه؟ ما جبتش اسمك ليه؟ مش انا السبب بعد ربنا؟ خلاص فين بقى اسمي؟ هاتي قلم. هاجر انت تحترمي نفسك عشان ايه؟ ما ضربكيش ما ضربكيش. هو انت بتدوري ورانا ولا ايه؟ ده عجله. شوف انت جبت ايه؟ جبت ايه؟ انا جبت ايه قصدي؟ بعتكم تجيبوا ايه؟ انت اللي جبتي وانت اللي بعتنا نجيب. مفيش حاجه تانية يا هاجر؟ مش ليه؟ نقوم نمشي يا هاجر، صح نقوم نمشي. اما اتفرج بس على الحاجه عشان لو حاجه ناقصه. ما جبتيش واحده من الكبيره ليه؟ هجيب له واحده من الكبيره دلوقتي، ما يكبر شويه نجيب له احلى واحده يا ستي. انا عندي اغلى منه، ده خلاني عمته رسمي نظمي. بقيت عمته ورسمي